أنا فريدة، وأنا مجدي، وإحنا جايين نثير الجدل. ونناقش حكاوي من جوه كل بيت. يعني هفضل طول عمري من غير جواز؟ ده حتى مش كويس ابدا على العقل الباطن. بلاها سوسو خد نادية. في بيوت كتير من بيوتنا في بنتين أو 3 أو أكتر. لما البنت الصغيرة بيجيلها عريس قبل الكبيرة بنعمل إيه؟ أو لو الأخت الكبيرة متجوزة والصغيرة جالها عريس والوسطانية لسه ما جالهاش نصيبها، الأهل موقفهم إيه؟ والبنت نفسها موقفها إيه؟ موقف من كتر ما بقى بيحصل ما بقاش حد بيقف عنده. مين المسؤول عن الأثر النفسي اللي بيعود على البنت اللي بتتحط في الموقف ده؟ هل هو المجتمع والعادات والتقاليد اللي بتقول إن الكبيرة تتجوز الأول وعيب الناس تاكل وشنا؟ ولا الأهل اللي طبيعي عايزين يفرحوا ببنتهم ويجوزوها عشان يفرحوا من ناحية وعشان المسؤولية والحمل يخف من ناحية تانية؟ وليه البنت بتحس إن فيها حاجة غلط وبتبقى تحت ضغط نفسي رهيب في الموقف ده؟ هل ده مظبوط؟ موضوع ليه وجهات نظر كتير، بس اللي نتفق عليه في الآخر إننا لازم نوعي نفسنا وبناتنا إن لو ده حصل فهو عادي جدا ومقبول وما فيهوش مشكلة. ولا إيه رأيكم؟